guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا كلياتكم بخير. مثل ما شايفين انا اليوم لحالي بالفيديو، فهاد بيعني انه في شي عم بيصير شيرو ما بيعرف فيه. so صار لي فترة عم بخطط لشي، وانا اليوم جايبة شي على البيت، فبدي اضبطه واركبه معكم ونفاجئ شيرو فيه. خليكم معي بالفيديو لاشرح لكم شو عم يصير. so مثل ما شايفين هدول هن الكراتين اللي وراي اللي لازم اليوم ينفتحوا ويتركبوا قبل ما يجي شيرو. بتمنى الحق ومتحمسة كتير اشوف ردة فعله. اعتقد بلشتوا تفهموا من نوع الكراتين شو في جواتهم. نحن صرنا فترة انا وشيرو عم ناقش موضوع انه نجيب كمبيوتر ثابت على البيت. صار فترة اللابتوب اللي هو بيشتغل بدرس عليه خربان، ونحن كنا عم نفكر نجيب لابتوب مرة تانية ولا نجيب كمبيوتر، هم مشان الشغل، هم مشان الدراسة، هم مشان نقضي امور البيت. وانا فكرت بالموضوع وقررت اني افاجئ شيرو واجيب gaming set. Oh my god. ان شاء الله نلحق ونركبه قبل ما هو يوصل على البيت ويكون شي حلو. فخليكم معي لتشوفوا النتيجة بالاخر الفيديو وتشوفوا ردة فعل شيرو. هون الطاولة وهذا الكرسي، hard للكمبيوتر، الشاشة، ال mouse وال keyboard. so يا جماعة الموضوع طلع كتير معقد، الطاولة بدها تركيب. فلنشوف ايش يطلع معنا هلا. فهلا خلصنا الطاولة مثل ما شايفين. عن جد طاولة كتير حلوة وال quality تبعها كمان حلو. هلا بدنا نفتح الشاشة، الكرتونة تبع الشاشة. يا جماعة حتى الشاشة طلع بدها تركيب. شغله متحمست لها كنت ال hard، وسألت كتير ناس اي واحد منيح، شو النوع، قديش المساحة، سألت كتير عليه للاقيته. فأنا أكثر شيء متحمسة أشوفه هو الكمبيوتر box. ضل اخر قطعة من الكراتين واللي هو الكرسي، كمان بده تركيب. yes تعبت انا. يا جماعة شيرو وصل في الوقت الغير مناسب. اول شي welcome back، ثاني شي ممنوع تطلع من المطبخ لبين ما اقول لك تفضل. ايش في؟ ليش؟ في surprise. مجهزة الغدا صغير؟ في مفاجأة كتير حلوة. عم بجهز حالي، ما بعرف. متحمس عليها كتير. okay بس لسه ما خلصت. استنى هون بالمطبخ هلا يعني؟ لازم تقعد بالمطبخ لبين ما اخلص. تحمست اشوف شو هالمفاجأة. هلا بس اخلص بقول لك. ان شاء الله ما تكوني مخربة شيء. هلا بنشوف. بطلنا القصة. تعبت جدا كثيرا. مثل ما سمعتوا من ولينا انا محبوس بالمطبخ لنشوف شو عم تعمل جوا. ان شاء الله اتفاجئ عن جد، ما تكون عملت لها شي شغله مهضومة مثل هضاماتها بالعادة. هلا شوي بس اتركني ادخل لجوا، رح صوركم ونشوف شو في جوا. مسكرين الباب، ما مخلوني ادخل. ما عم بين شي. مين ما بيحب هالطقطقة؟ دقيت الباب مشان اقتحم الغرفة ما قدرت، كذبت عليها بدي البيجامة، ما اعطتني البيجامة وتركتني بالمطبخ. شكلي بدي اغير بالمطبخ لبين ما يخلصوا كمان. يا جماعة قصة الكرسي طلعت معقدة أكثر من الطاولة ب10 مرات. والله العظيم يا جماعة صار لي نص ساعة هون، رح نام على شوي على الكنبة تبع المطبخ. شكلي بدي اخرب المفاجأة وانام، وبكرة بنشوف المفاجأة. هلا خلصنا تركيب الكرسي والطاولة وال computer box والشاشة، كل شي صار جاهز. طبعا انا لسه ما شغلت شي، عم بستنى شيرو يجي يشوفه وهيك مشان نتحمس سوا، يعني نشوف كل شي جديد. هلا خلصنا جايبين شيرو لنشوف ردة فعله. شيرو عم ينام. يا لطيف، شو الكراتين هدول؟ هدول كراتين لكل حد كبر انت. هي مهمتك. صاحبنا وقع فيها مقلب. تعال. عن جد مبهور والله. استني والله شاشة كبيرة والله. ما عرفت هيك. شو بنشن. بس شغلة تركت لك تشغيل عليه. يلا ركبتوا كل شيء مزبوط؟ ايه كلياتنا متحمسين، حتى الجمهور متحمس تشغل. اتأكد اول شيء مركبين كل شيء تمام، شيء ما ايه ينزل ان شاء الله. مشان ما يطق ينفجر شيء. سلام. شو رأيك شيرو؟ والله حلوة كثير. والله قال لي ايش رأيك؟ يعطيكم العافية، بس كنتوا تخبروني كنت ساعدكم فيها. بصراحة أنا كثير تعبت وإخواتي كمان تعبوا كثير. يعطيكم العافية الجنود المجهولين خلف الكاميرا. ولهون يا جماعة مثل ما شفتوا بكون وصلنا لآخر الفيديو. شيرو شو حابب تحكي؟ حابب أقول إني عن جد فاجأتيني، ضليت ساعة بالمطبخ على شوي كنت بدي أنام، بس مفاجأة حلوة كثير. شكرا كثير، وإن شاء الله أجيب لك أنا كمان شغلة بتحبيها قريبا. تهنى فيها حبيبي، طبعا مو بس لك على فكرة، لا تنبسط كثير. إن شاء الله ما راح تلاقي هذا المكان فاضي أبدا. هذا مكاني من يوم رايح، صار فيك تروحي تنامي. غلطنا بالهدية. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا like، تعملوا اشتراك يا جماعة، وابعتوا لي شو في ألعاب جديدة مشان أقدر أنزلها على الكمبيوتر، لأنه أنا غير ال GTA وال Counter وهالكم لعبة ما بعرفهم. ففي مخطط كمان ان شاء الله رح نبلش gaming، رح يصير عنا محتوى جديد كمان، رح نلعب الالعاب معكم ونعمل reaction. استنونا بفيديو جديد. سلام. سلام.